تخلص من التهابات الحنجرة والجيوب الأنفية واحتقان الحلق ومن رائحة الفم الكريهة مع زهيمنت حلوى النعناع من ديكس إن. فبتناولك لحبة واحدة منها سوف تتخلص من الألم وتشعر بالانتعاش. زهيمنت حلوى النعناع هو تركيبة رائعة من خلاصة فطر الجانوديرما وزيت النعناع، يزيل الرائحة الكريهة من الفم، يلطف الحنجرة، وينفع لمشاكل احتقان الحلق والسعال والبلغم.